Bounds. السلام عليكم شباب، اليوم جبت لكم برنامج ثاني للهندسة الصوتية وتعديل الصوت. الصوت كلش حلو. شلون ذاك البرنامج نزلت لكم اياه؟ هذا البرنامج اسمه مايك درويد، برنامج كلش راقي. راح اخلي لكم الرابط مالته بال description. نفوت على البرنامج. هذا اهم من هذا البرنامج ما اقدر اسجل بيه صوت واني قاعد اصور فيديو الشاشة، فتدوس على هذه راح يسجل الصوت. يكمل الصوت تطب هنا وراح اسمعكم مثلا هذا. ما تعجبني سوالفك، ما تعجبني سوالفك، وشون بدمي محالفك، وشون بدمي محالفك. مثل ما شفتوا شباب، هذا يضيف خامة صوتك كلش حلوة. خلينا نشوف بلكي نقدر نسجل. شوف ما يصير. مثل ما شفتوا، خليني اسمعكم بعد تسجيلات. مثلا هاي من هنا delete تحذف الفيديو، من هنا تضيف اسم للفيديو، هذا تحفظ الفيديو بالجهاز. مثلا هذا مسودنين غير كون الله يحط بينا عقل، نحلم نطير بجنح من الخيال، واحنا فوق القاع ما نمشي عدل. مثل ما شفتوا شباب، هذا البرنامج تقدرون تحملوه من متجر بلاي، من سوق بلاي. تكتبون مايك درويد، هذا أول واحد، هذا البرنامج أول واحد. تحميله كلش سهل وبرنامج كلش راقي، وراح همين اخلي لكم الرابط مالته بال description. وشكرا لحسن المتابعة، وارجو منكم ال like والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. انا في امان الله.